يا صباح الفل، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم ويعود علينا وعليكم الايام بالخير واليمن والبركه ان شاء الله. ايه رايكم في صينيه الجلاش دي؟ عايزه اقول لكم النهارده هنعمل صينيه جلاش مش قادره اقول لكم. صاج كده ما شاء الله 30 في 40 يكفي البيت كله كده، محشي كنافه. مش قادره اقول لك حشوته لذيذه جدا وخطير، سهل جدا، ولو اول مره تعمليه ان شاء الله اوعدك ان انت هتبقوا استاذه فيه. ايه رايكم في الجمال والحلاوه؟ كل اللي انا عايزاه منكم لايك وكومنت وشير. اول حاجه انا معايا نص كيلو من الجلاش، تمام؟ ده يا جماعه انا جايباه من المخبز، يعني نص كيلو صافي، مش مثلا في الفرن بتاع السوبر ماركت بيبقى 350 جرام، لكن ده 500 جرام بالظبط. تمام، زي ما انتم شايفين ما شاء الله فريش وطازه كده، وكان حلو جدا جدا. جبت الصاج بتاعي، سيحت كده كوبايه سمنه، وانا مش هستخدم الكوبايه كلها كمان، فقمت جايبه كده اهوت معلقتين، وهوزعهم كويس جدا كده في الصاج بحيث ان هو ما يلزقش مني ولا اي حاجه. وهبدا اسمي الله، وابدا احط راق راق زي ما انتم شايفين كده اهوت، وما بين كل راق كده ولا حاجه ادهنه بالسمنه كده عشان يطلع معاكي مورق كده وحلو جدا. تمام كده زي ما انتم شايفين. انا كان عندي بصراحه يعني ربع كيلو كنافه كان في الفريزر، فطلعته يفك بس شويه كده عبال ما اخلص نص الصينيه. تمام، انا هحط نص الصينيه كده من تحت زي ما انتم شايفين ما شاء الله. هو تحس ان هو كان على قد الستوك بتاعي بالظبط، يعني ما تنتش كتير ولا حاجه. زي ما انتم شايفين واحده واحده كده. ولو حسيت ان في فراغات عندك، انا لما احس ان في حته واطيه عندي كده هقوم جايبه يعني ورقه كده، واقوم تانيها نصين واقوم حاطاها. تمام، زي ما انتم شايفين كده خلصت نص الكميه. هبدا اجيب الكنافه بتاعتي كده من الفريزر زي ما هي كده، كانت لسه متلجه شويه، مش فكه قوي وانت مش متلجه قوي. تمام، حطاها كده اهوت زي ما انتم شايفين زي ما هي كده. وبعد كده افردها كويس جدا واوزعها في كل حته كده بالتساوي كويس قوي. ماشي، افككها بس كده لو في اي حته كده ايه زي ما انتم شايفين ماسكه في قلب بعضها كده او مكلكعه، افككها كويس جدا. وزعتها كويس جدا في الصينيه بالتساوي كده. هحط 3 4 معالق سمنه كده زي ما انتم شايفين، بحيث ان هي تبقى طريه كده وانت بتقطمي وتشرب معاكي العسل حلو جدا. تمام، زي ما انتم شايفين. وهبدا اسمي الله واحط بقيه الجلاش بتاعي بنفس الطريقه كده، ورقه ورقه كده، واحط ما بين كل ورقه ورقه دهن سمنه بسيطه خالص كده زي ما انتم شايفين كده اهوت، لغايه لما اخلص الصينيه كلها. ما شاء الله، لو وصلت معايا لغايه هنا وما حطيتيش اللايك وشجعتيني كده، وانا والله بزعل جدا جدا. انا بتشرف بيكم يا جماعه، وجودكم بجد بيفرق معايا جدا وبيرفع من روحي المعنويه. ربنا يخليكم ليا يا رب ان شاء الله، ويدومكم نعمه في حياتي. هقطعها بقى مكعبات زي ما انتم شايفين كده اهوت، اخدها كده ايه بالعرض كده، وبعد كده اجيبها بحاول على قد ما اقدر ان انا اخليها مكعبات قد بعضها كده زي ما انتم شايفين. ولازم تسنديها بايدك كويس جدا كده. وكده خلصت خالص. جبت بقى بقيه السمنه كده وقمت موزعاها كويس قوي على الفرن، على الوش كده عفوا. وبعد كده دخلتها الفرن. انا فتحت الفرن من تحت يا جماعه، اول ما بدات تاخد اللون الحلو الذهبي كده من تحت، قمت مولعه على طول الشوايه. وخلي بالي كويس جدا جدا، لان ما بياخدش تحت الشوايه يعني مثلا 50 ثانيه ولا حاجه زي ما انتم شايفين كده اهوت. عبال ما بقى يخرج من الفرن اعمل الشربات. معايا هنا كوبايه ونص من السكر، عليها كوبايه ونص من الميه، وعصره ليمونه، وهرفعهم على النار يغلوا لمده 7 دقائق بالظبط. بعد ما يبداوا كده ان هم يغلوا تحسبي لهم 7 دقائق، لان الشربات بتاع الجلاش لازم يكون بارد وفي نفس الوقت يعني تقيل مش خفيف. تمام، زي ما انتم شايفين انا عملت الشربات الاول قبل ما اعمل الجلاش عشان بحيث ان هو يبرد معايا. طلع كده من الفرن ما شاء الله بقى، ومش قادره اقول لكم الطشه بتاعته عامله ازاي، خطيره ما شاء الله. اول ما بحط كده العسل زي ما انتم شايفين بيتشرب معايا على طول كده، حاجه بصراحه حلوه جدا ومش مسكره قوي، وطعمها حلو قوي، ميكس ما بين الجلاش والكنافه. خطير خطير بجد ما شاء الله. وبصراحه احنا في رمضان كده عايزين بعد الفطار حاجه حلوه كده، يعني ايه تعود اليوم، بصراحه تعود صيام اليوم. فبصراحه انا ما لقيتش اجمل ولا اسهل من الجلاش صراحه. زي ما انتم شايفين ما شاء الله. سيبته بس يستهدى كده شويه ونسمي الله. بصوا ما فيش ولا واحده ما شاء الله لازقه مثلا من تحت ولا حاجه، زي ما انتم شايفين خطير. بصوا الجمال. تعالوا كده نقرب الكاميرا كده ونشوف قد ايه كده جوسي كده، وطعمه بجد في حته تانية خالص. اتمنى تجربوه وتقولوا لي رايكم فيه.